السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نشوفوا درس جديد واللي هو l'état de rapprochement. Le compte banque tenu par l'entreprise et le compte de l'entreprise tenu par la banque, relevés bancaires, sont des comptes réciproques. Pour une opération donnée, le débit d'un compte entraîne le crédit de l'autre par le même montant, sens inverse. Cependant, il existe généralement des différences de ces deux comptes qui ne sont réciproques à cause des pratiques comptables utilisées par l'entreprise ou par la banque. أولاً كيف ما معروف بلي l'entreprise كتعتبر كليون عند لا بنك، وهاد لا بنك ممكن تكون BMCE أو CH أو الشعبي أو التجاري وفا بنك. فالانتربريز كتكون عندها علاقة ما بين لا بنك ديالها لأنه كدير مجموعة من لي زوبيراسيون من خلال لا بنك. إذا هاد العلاقة اللي ما بين لونتربريز ولا بنك كيستلزم تكون دقيقة ومضبوطة. وكيف ما كنخدمو في لا كونطابيليتي فأي انتربريز إلا وعندها كونت بنك اللي هو 51 اللي كنديرو فيه جميع لي زوبيراسيون اللي عندهم علاقة مع لا بنك. وفي المقابل لا بنك ديالنا اللي كتعتبرنا كليون ديالها كدير هاد لي زوبيراسيون في لا كونطابيليتي الخاصة بها. وفي الاخر ديال كل شهر كتصيفط لينا اللي كنسميوه بالغولوفي بانكير اللي كيكونوا فيه جميع لي زوبيراسيون ديالنا اللي دازو عند لا بنك. ولكن لازم نعرفوا باللي لي زيكريتور ما بين لي كونط بانكير اللي عندنا في الجورنال اولا في الكرون ليفر كيكونوا معكوسين في لا كونطابيليتي بانكير عند لا بنك. بمعنى الا عندنا السولد ديبيتور ديال 10000 درهم في الكونط بانكير ديالنا، فعند لا بنك اللي حنا كليون ديالها كيكون عندها السولد كريديتور ب 10000 درهم. اذا دائما الديب ديال لونتربريز هو كريدي ديال عند لا بنك، والكريدي ديالنا هو الديبي عند لا بنك. والغابروشمون بانكير كنديروه باش نقارنوا ما بين لي زوبيراسيون اللي دازو عندنا في الكونت بانكير ديال لونتربريز وما بين الغولوفي بانكير اللي جانا من عند لا بنك. وهنا كنلقاو بلي كيكونوا اختلافات ما بين لي سولد، والسبب ديال هاد الاختلاف هو كنلقاو بعض لي زوبيراسيون دازو في الغولوفي بانكير مي عندنا كاونتربريز لا. مثلا لا بنك ديالنا حسبات علينا دي سيرفيس بانكير وحنا ما عارفينش هاد السيرفيس بانكير شحال المونطون ديالو. يعني هادي واحد لوبيراسيون اللي دازت عند لا بنك وما دازتش عند لونتربريز. المثال الثاني هو فاش واحد الكليون ديالنا كنسالوه ودار فيغمون، فالفلوس دخلوا لحسابنا في لا بنك، ولكن حنا في لونتربريز ما عارفينش بلي داك الكليون خلصنا بالفيغمون. هادو جوج الامثله ديال لي زوبيراسيون اللي كيدوزو في لا بنك ومازال ما دازوش في لا كونطابيليتي ديال لونتربريز. وكاينين لي زوبيراسيون اللي كيكونوا دازو في لونتربريز ومازال ما دازوش في لا بنك. مثلا حنا خلصنا واحد الفورنيسور ديالنا بالشيك، اذا غادي نديرو في لا كونطابيليتي باللي خرجوا الفلوس من لا بنك، ولكن داك الفورنيسور مازال ما مشاش يصرف الشيك ديالو. اذا لا بنك مازال ما دوزاتش هاد لوبيراسيون اللي دازت في لا كونطابيليتي ديال لونتربريز. ودابا غادي ندوزو غادي نتعرفوا على ليتا دو رابروشمون كيفاش كنقوموا بها. ليتا دو رابروشمون كتكون على هاد الشكل، كتكون طابلو اللي مقسم على جوج ديال الاجزاء. كونت بانك شي لونتربريز يعني الكونت ديالنا ديال لونتربريز اللي هو 51 وكونت انتربريز شي لا بنك يعني الكونت ديالنا عند ديك لا بنك اللي كتعتبرنا كليون ديالها. الجزء الاول كيكون فيه الديبي او الكريدي، ولا ميم شوز عند لا بنك كيكون الديبي او الكريدي. كيكون عندنا سولد افون رابروشمون. من بين الامثله اللي كيكونوا عندنا في ليتا دو رابروشمون مثلا فيرمون دي كليون، يعني هذا واحد الكليون اللي دار واحد الفيرمون، يعني هاد لوبيراسيون غادي تكون دازت عند لا بنك ولكن في لا كونطابيليتي ديالنا باقي ما دازتش. مثال الثاني ديال سيرفيس بانكير، فالسيرفيس بانكير غادي هاد لوبيراسيون غادي تكون دازت عند لا بنك ديالنا ولكن في لا كونطابيليتي ديالنا باقا ما دازتش. مثال الثاني ريغلومون دي تليفون، مثلا حنايا كاونتربريز كنخلصوا ديريكت داك المونطون ديال التليفون ديالنا
فلا بنك ممكن ديروا داك الاقتطاع ديال التليفون من غير قبل ما توصلنا حنا لا فاكتور. المثال الاخير اللي هو الشيك، مثلا واحد الفورنيسور ديالنا خلصناه، يعني دوزنا لوبيراسيون في لا كونطابيليتي ديالنا بلي راه خرجوا من عندنا الفلوس، ولكن عند لا بنك باقي ما دازتش ديك لوبيراسيون حيت الفورنيسور ديالنا باقي ما مشاش يدفع ليهم داك الشيك. كتكون عندنا لا سوم، solde après rapprochement و لي طوطو. وباش نفهمو اكثر غادي نشوفوا واحد ليكزيرسيس باش نطبقوا جميع هاد الامور. Le 30 juin, l'entreprise What's New reçoit de sa banque le relevé du compte qui fait apparaître à cette date un solde créditeur بالmontant ديال 48300.10 درهم. Et le compte banque tenu par l'entreprise présente un solde débiteur بالmontant ديال 38520.10 درهم. Le pointage des mouvements des deux comptes fait apparaître que les opérations suivantes ne sont pas encore comptabilisées. اولا كيبان لينا بانه لي سولد مختلفين ما بين السولد اللي كاين في لا كونطابيليتي ديال لونتربريز والسولد اللي عندنا في الغولوفي بانكير. اولا عند لونتربريز هادو مجموعه ديال لي زوبيراسيون اللي باقي ما دوزاتهمش. لوبيراسيون الاولى وهي السيرفيس بانكير. لوبيراسيون الثانيه فيرمون دي كليون اعتاب. هذا واحد الكليون دار الفيرمون ب 3000 درهم و لونتربريز باقا ما دارش لونغوجيسترومون في لا كونطابيليتي ديالها. انتيري كريديتور انكيسي بار لا بنك، يعني لا بنك دارت الاقتطاع ديال لي زانتيري ب 300 درهم. ريغلومون دي تليفون 1400 درهم. وفي المقابل عند لا بنك باقي ما دوزاتش جوج ديال لي زوبيراسيون. شيك النيميرو 7589 à l'ordre des fournisseurs إمغري ب 7000 درهم، والشيك 7590 à l'ordre des fournisseurs السرحاني ب 1000 درهم. وهاد جوج ديال لي زوبيراسيون باقي ما دازوش عند لا بنك ديالنا. Travail à faire, établir l'état de rapprochement. Passer les écritures nécessaires au journal de l'entreprise What's New. اولا ليتا دو رابروشمون كتكون دائما على هذا الشكل هذا. فاول حاجه كنديروها في ليتا دو رابروشمون وهي كنكتبوا لي سولد افون رابروشمون. فكما قالوا لنا بانه في الغولوفي بانكير عطانا السولد كريديتور ديال 48300.10. اما بالنسبه لا كونطابيليتي ديالنا اللي في لونتربريز فخرج لنا السولد ديبيتور ديال 38520.10. دونك في الطابلو ديال ليتا دو رابروشمون غادي نديرو 48310 48300.10 في الكريدي chez la banque. أما بالنسبة للكونت بانك chez l'entreprise فغادي نديرو 38520.10 في الديبي. لوبيراسيون الثانية هي السيرفيس بانكير TTC 120 درهم. فهذه واحد لوبيراسيون اللي دازت عند لا بانك مي دارش ليها لونغوجيسترومون chez l'entreprise. دونك في لوبيراسيون غادي نكتبو سيرفيس بانكير، وهنايا طبيعة الحال الفلوس غيكونوا خرجوا من لا بنك فغادي تدار في الكريدي. لوبيراسيون الثالثة فيرمون دي كليون عتاب، يعني هذا واحد الكليون ديالنا اللي دار لنا واحد الفيرمون ديال 3000 درهم، وهاد لوبيراسيون دازت في لا بنك مي باقي ما دازتش عندنا في لونتربريز. دونك في لوبيراسيون غنديرو فيرمون دي كليون، وبما انه الفلوس دخلوا لا بنك للكونت بانكير ديالنا فغادي نكتبو في الديبي 3000 درهم. لوبيراسيون الرابعة انتيري كريديتور انكيسي بار لا بنك TTC 300 درهم، يعني هادو دي زانتيري اللي دخلوا للكونت ديالنا. ففي لوبيراسيون غادي نكتبو انتيري كريديتور وغادي نديرو في الديبي 300 درهم. لوبيراسيون الاخرى اللي باقي ما دازتش عند لونتربريز وهي ريغلومون دي تليفون ب 1400 درهم. غنديرو في لوبيراسيون ريغلومون دي تليفون، وبما انه الفلوس هنايا خرجوا فبطبيعه الحال غادي تكون هاد لوبيراسيون في الكريدي.
دابا قلنا لي زوبيراسيون اللي كانوا ما دازوش عند لونتربريز، ودابا غادي ندوزو لي زوبيراسيون الثانيين اللي هو شيك نيميرو 7589 à l'ordre des fournisseurs إمغري. يعني هذا واحد الشيك اللي اعطيناه للفورنيسور، مي هاد الفورنيس ودرنا ليها لونغوجيسترومون في لا كونطابيليتي ديالنا، مي مثلا داك الفورنيسور باقي ما مشاش يدوز هاد لوبيراسيون هادي في لا بنك وياخد فلوسو باش تبان هاد لوبيراسيون عند لا بنك. دونك في لوبيراسيون غادي نكتبو شيك نيميرو 7589 درهم وغادي نديرو 7000 درهم في الديبي. لوبيراسيون الاخرى شيك نيميرو 7590 à l'ordre des fournisseurs السرحاني 1000 درهم. دونك لا ميم شوز كيما لوبيراسيون السابقه. وباش نجمعو لا سوم كنديرو 38520.10 زائد 3000 درهم زائد 300 درهم اللي كتعطينا 41820.10. وبالنسبه للكريدي كنديرو 120 درهم زائد 1400 درهم كتعطينا 1520 درهم. والكونت انتربريز شي لا بنك كنديرو لا ميم شوز. بالنسبه للديبي غنديرو 7000 درهم زائد 1000 درهم اللي غادي تعطينا 8000 درهم. بالنسبه للكريدي فطبيعه الحال غادي تكون عندنا 48300.10. وباش نحسبو سولد ابري رابروشمون غنديرو 41820.10 ناقص 1520 اللي كتساوي 40300.10 واللي هي السولد ديبيتور. وبالنسبة لا بنك غادي نديرو 48300.10 ناقص 8000 كتساوي 40300.10. وبهكا غادي يكون عندنا السولد ابري رابروشمون ديال كونت بنك شي لونتربريز متساوي مع الكونت انتربريز شي لا بنك. وبالنسبة لي طوطو فغادي نديرو لا سوم زائد سولد ابري رابروشمون يعني 41820.10. وبالنسبة للكريدي غيكون عندنا 1520 زائد 40300.10 اللي كتعطينا 44820.10. إذن الديبي متساوي مع الكريدي. وبالنسبة للكونت انتربريز شي لا بنك فغادي نديرو لا سوم زائد سولد ابري رابروشمون اللي هي 8000 زائد 40300.10 اللي كتعطينا 48300.10 في الديبي، وفي الكريدي 48300.10. وبهكا غادي نكونو كملنا لابليكاسيون ديالنا. وفي الجزء الثاني ان شاء الله غادي نديرو لونغوجيسترومون ديال هاد لي زوبيراسيون في الجورنال ديال لونتربريز.